سفيان الشعري. سفيان حمديان يعتبر من احسن العباد اللي شفتهم في المجال، او واحد من احسن الممثلين اللي مروا على تونس كلها، وبرشا عباد يوافقوني في الراي هذا. سفيان الشعري في 31 جويلية 1962 وبالتحديد ومثل في عديد من المسلسلات كما منام عروسية وعند عزيز وسبتي العزيزة. اما فهم كل ما كانوش اهم، اما اهمها كان بيعة شوف لي حل. وياسر منكم لحد الان قاعد يتفرج فيه كل ليلة وبداهم مني انا اصلا. وفي 21 اوت 2011 كانت صدمة للعباد الكل، سفيان الشعري مات بأزمة قلبية. اما مسلسلاته سوى قديمة ولا جديدة وبداهم نشوف لي حل الاول اللي هز شهرة كبيرة وسط العباد، واللي تو ياسر عباد قاعدين يتفرجوا عليه بدون قلق، يعني كل يوم every day، نهار بعد نهار. ومع انه مع تكرار الاعوام هذه الكل ومازلت تتعاود مسلسلات، ورغم ذلك العباد تستمتع بها، حسبتها رمز وقدوة لها. وفما عائلته زادت تقول اللي تسريع موته او السكتة القلبية واحد من افراد طاقم عمل تاع نسيبتي العزيزة. معظم العباد.